وفلت شوكتي وشمت بي عدوي. إن شاء الله ما يشمت بك الشامت أبو علي. لكن وقف على أبو فاضل، رأى القربة في جانب، اللواء في جانب، الصمصام في جانب، لا يمين ولا شمال. قال يا خويا ابو الفضل في وين الدفوف، قال يا خويا تقطعت ما بين دمي على عين جمال يا حسين ما نشف بعنك التي لا تنام، كنفهم بركنك الذي لا يضام،
اللهم صل على محمد وآل محمد وارحم شهداءنا الأبرار. اللهم شفع فينا شهداءنا يا رب العالمين، وعندك نحتسبهم يا رب العالمين. إلى روحنا وروح من مات على الإيمان رحم الله من قرأ المباركة الفاتحة تسبقها صلوات على محمد وآل محمد.